السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم بقناتي فرح إنيفير. في هذا الفيديو سوف نتكلم دائما عن فيروس كورونا وعدة مستجدات خاصة بفيروس كورونا، فأهلا بكم دائما بقناتي فرح إنيفير. وبالنسبة لأرقام كورونا ببلجيكا اليوم، وفقا لأرقام معهد سيونسانو للصحة العامة في بلجيكا الصادرة يوم الجمعة، لا يزال عدد الأشخاص الذين يتم نقلهم إلى المستشفى جراء الإصابة بكوفيد 19 مستمر في الانخفاض، والذي بلغ حتى اليوم 5650 بانخفاض قدره 4%، بما في ذلك 1284 مريضا يتم علاجهم في العناية المركزة وانخفاض قدره 3%. وسجلت الأرقام أيضا انخفاض بشكل مضطرد في حالات الإصابة بكوفيد 19 في بلجيكا، حيث بلغ متوسط الإصابات في الفترة الممتدة من 10 إلى 16 من شهر نوفمبر 4353 إصابة يومية، بانخفاض قدره 37 مقارنة بالأيام السبعة السابقة. كما يستمر أيضا عدد حالات دخول المستشفيات بسبب كوفيد في الانخفاض بنسبة 25%، ويبلغ الآن 372.3 يوميا الذين يدخلون في المتوسط إلى المستشفيات ما بين الفترة الممتدة ما بين 13 من شهر نوفمبر و19 من شهر نوفمبر. بالنسبة للوفيات هناك أيضا انخفاض، فخلال الأسبوع الممتد من 10 إلى 16 من شهر نوفمبر توفي 186 شخص في المتوسط كل يوم، بانخفاض قدره 6.9% مقارنة بفترة الأيام السبعة السابقة. وبلغ متوسط معدل إجابة الاختبار، أي نسبة الأشخاص الإيجابيين من جميع الذين تم اختبارهم، 18.7% على الصعيد الوطني خلال نفس الفترة المرجعية. وهكذا سجلت بلجيكا منذ بداية الوباء في مارس إجمالي 550,264 إصابة بفيروس كورونا، يعني منذ بداية الوباء لغاية الآن. بالنسبة للقاح ضد كورونا الخاص بشركتي فايزر وبيونتك، الذي أكدت هذه الشركة بأنه فعال بنسبة 95%، فقد أعلنت شركة التكنولوجيا الحيوية الألمانية بيونتك الذي تعمل مع شركة فايزر الأمريكية على لقاح ضد كوفيد 19، أعلنت يوم الخميس إمكانية الموافقة على اللقاح وتوزيعه بحلول نهاية العام في الولايات المتحدة أو الاتحاد الأوروبي. ويؤكد رئيس شركة بيونتك أغور شاهين الذي هو من أصول تركية خلال مقابلة مع فرانس بريس أنه يمكن تسويق هذا إذا أخذوا رخصة في الولايات المتحدة الأمريكية أو أوروبا أو في الاثنين معا، موضحا أن طلب الترخيص سيودع الجمعة أمام الوكالة الأمريكية للأدوية. وأضاف من الممكن أن نتمكن من توزيع لقاحات في ديسمبر. وأعلنت شركة فايزر وبيونتك أمس الأربعاء أن لقاحهما المشترك للوقاية من كوفيد 19 فعال بنسبة 95% بالاستناد إلى النتائج الكاملة لتجربة سريرية واسعة النطاق. وقد أكد عالم فيروسات فان دام هنا ببلجيكا بأن يمكن إعطاء الضوء الأخضر لأول لقاحات في نهاية هذه السنة إذا تمت الأمور على ما يرام وأعطيت التراخيص لتطعيم الأشخاص الذين سوف تعطيهم الأولوية، لأن لحد الآن هناك من يقول بأن الأشخاص المسنين والمجال الصحي هم الذين يعطون اللقاح في الأول، ولحد الآن لم تعطى النقط الأخيرة بالنسبة لهذا الموضوع. ولكن هذا العالم الفيروسات يؤكد بأنه احتمال أن يكون آخر هذه السنة أو بداية السنة القادمة أول بداية لإعطاء للتطعيم بهذا اللقاح، الذي كما قلت هناك شركتين اللتين أعلنتا أن فعالية لقاحهما، مثل فايزر وبيونتك التي أكدتا بأن لقاحهما فعال بنسبة 95%، وكذلك موديرنا التي أكدت أيضا شركة أمريكية التي أكدت بأن لقاحها أيضا فعال بنسبة 94.5%. فهذين اللقاحين مرشحان أكثر لحد الآن.
وقد عملت معهم يعني الاتحاد الأوروبي عقود لشراء عديد من الجرعات. وقد أكد هذا الخبير في علم الجراثيم هنا ببلجيكا بأنه يجب أيضا أن يكون هناك المكان اللازم لاستقبال هذه اللقاحات. فقد كما سوف نرى لاحقا بأن مطار بروكسل وكذلك مطار في منطقة لياج يستعدان لاستقبال اللقاحات يعني المنتظرة يعني قريبا في الأيام القادمة، يعني لإعطاء يعني المجال الصحي لتخزين هذه اللقاحات في درجات تبريد يعني خاصة بهم حتى لا يفسد هذا اللقاح. لذلك نرى أن هناك استعدادات عديدة في مطار بروكسل وكذلك مطار لياج لاستقبال اللقاحات. وكما أكد أحد المختصين في هذا المجال في مطار بروكسل بأن لهم خبرة في استقبال يعني الأدوية وكذا مجموعة من الأدوية كسابقا، وهم مستعدون لاستقبال اللقاحات عندما تتوفر في الأيام القادمة حتى تكون جاهزة إذا أعطيت لها التراخيص من طرف معهد سيونسانو يعني من طرف الاتحاد الأوروبي. وكذلك إذا وافق سيونسانو سوف يبدأ التطعيم على الأرجح في آخر هذا العام أو بداية السنة القادمة. وهنا في هذا الفيديو سوف نرى الاستعدادات التي تتم في مطار بروكسل لاستقبال اللقاحات القادمة. Sur le marché des vaccins, la firme Pfizer annonce désormais que son vaccin sera efficace non pas à 90 mais bien à 95%. Lundi, c'est une autre firme, l'américaine Moderna, qui annonçait 94,5% d'efficacité pour son produit. Chacun vend donc son vaccin dans ce marché très concurrentiel. Et puis sachez que la Belgique a d'ores et déjà souscrit à l'achat de 5 millions de doses chez Pfizer. Et pour transporter ces futurs vaccins et devenir, qui sait, la plateforme européenne de distribution, 2 aéroports belges sont sur les starting blocks, Liège-Bierzet et Bruxelles. Ils ont un sacré défi, assurer la logistique en garantissant la chaîne du froid. Exemple à Bruxelles National avec Valentin Boisgelot. Des températures en dessous de moins 70 degrés Celsius. Certains des futurs vaccins contre le coronavirus devront être plongés à des températures extrêmement basses. À l'aéroport de Bruxelles, leur transport se fera grâce à de la glace sèche, du dioxyde de carbone solide. Nous, on a la glace Carboglace à moins 79 degrés, avec laquelle on tient le vaccin pendant tout le transport à moins 79. Il y a un templogger, un device dedans qui tient la température pour tout le chemin. Et pour être certain de maintenir la chaîne du froid en toutes circonstances, il a fallu envisager tous les cas de figure. Ici, par exemple, on utilise un véritable frigo-box professionnel au cas où certains vaccins devraient être conservés entre 2 et 8 degrés Celsius. Ce n'est pas la première fois qu'on traite des vaccins. On a aussi fait ça pendant la pandémie Ebola en Afrique. On a de l'expérience, tout est en ordre, les installations sont tout nouveaux. On est complètement prêt pour traiter ces vaccins, le transport des vaccins. Que ce soit pour de l'import ou de l'export de vaccins, tout est prêt. À l'aéroport, il y a 30 000 m² de stockage prévu et des liaisons directes avec 250 destinations. Il faut savoir qu'à Bruxelles Airport, on est déjà spécialisé dans le transport de produits pharmaceutiques. On a créé donc cette task force avec les différents partenaires logistiques pour pouvoir étudier les différents scénarios et en effet pour être prêt à pouvoir transporter les premiers vaccins d'ici quelques semaines. Pour le transport à l'extérieur, ce sont des véhicules équipés de panneaux solaires qui assurent le transit entre l'aéroport et les avions. Des véhicules développés ici même. En Belgique, tout est prêt pour une distribution internationale massive. Il ne manque plus que les vaccins. وبالنسبة للقطارات فقد أعلنت الشركة الوطنية للسكك الحديدية البلجيكية عن افتتاح محطة جديدة باعتبار من 13 من شهر ديسمبر بالقرب من سيريا وبالقرب من الحلبة في بلدية أندرليخت. وبحسب الصحيفة سيتوقف القطار بالمحطة الجديدة كل ساعة. يعني هذا جديد شركة السكك الحديدية البلجيكية.
وفيما يخص المخالفات على الطرقات فقد أصبحت دولة هولندا تستعمل كاميرات ذكية على الطرقات للتمكن من معرفة إذا كان سائق ما يستعمل هاتفه المحمول يعني هواتفه الذكية أثناء السياقة، وإذا ثبت ذلك فهو سوف يدفع غرامة قيمتها 240 أورو. وهولندا تعتبر أول دولة أوروبية استعملت هذه التقنية، تقنية الكاميرات الذكية التي ترصد السائقين الذين يستخدمون هواتفهم الذكية أثناء السياقة. وبالنسبة لبلجيكا هي أيضا تدرس هذه الإمكانية باستعمال هذه الكاميرات لترصد السائقين الذين يستخدمون هواتفهم الذكية بطريقة خاطئة قد تجعلهم يحدثون يعني حوادث أثناء سياقتهم، وهم يدرسون هذا الموضوع ويمكن استعماله في يعني السنة القادمة. هذا ما نراه بالتفصيل بهذا الفيديو. Pays-Bas, à présent, nos voisins viennent de s'équiper de caméras intelligentes. Elles repèrent les automobilistes qui font usage d'un téléphone portable au volant. Et c'est une méthode qui intéresse, entre autres, notre pays. Thibaut Delplanque. Placées en hauteur de la route, inclinées vers le bas, ces caméras photographient chaque automobiliste de jour comme de nuit et qu'importe les conditions météo. Dotés d'un système infrarouge, ces appareils n'enregistrent pas la tête du conducteur, juste ses mains et sa plaque d'immatriculation. Als het systeem een mobieltje herkent, dan wordt de foto voorgelegd aan een opsporingsambtenaar in Leeuwarden bij het CIB. Die uiteindelijk beslist, wordt het een bekeuring voor de kentekenhouder of gooien we hem weg. En cas d'infraction, le conducteur encourt une amende de 240 €. Les Pays-Bas sont les premiers en Europe à utiliser ce système dernier cri. D'autres pays, comme la Belgique, pourraient s'en inspirer. On envisage une phase de test prochainement sur nos routes, sur nos autoroutes. Aux Pays-Bas, cette technique a fait ses preuves. Nous allons la tester en Belgique pour voir si on peut également s'en servir pour lutter contre ce véritable fléau. Les tests pourraient s'étendre également à d'autres infractions comme l'absence de ceinture de sécurité. Mais pour que ce type de caméra soit utilisé chez nous, il faudrait un changement de législation. Actuellement, elles ne servent que pour certains types d'infractions comme les excès de vitesse. Se pose aussi la question des données relatives à la vie privée. Aux Pays-Bas, en fait, dès qu'une infraction est constatée, les images sont gardées pendant un certain temps pour pouvoir les montrer éventuellement aux conducteurs qui auraient tendance à contester. Ceux qui ne sont pas en infraction sont immédiatement détruits, donc sur le champ détruits. En Belgique, 5000 personnes sont blessées et 60 autres tuées chaque année dans des accidents causés par l'utilisation du GSM au volant. Si les tests sont concluants, ces caméras intelligentes pourraient débarquer sur nos routes dans un peu plus d'1 an. وفي نهاية الفيديو أتمنى ألا تبخلوا عليه بإعجاباتكم وتعليقكم البناءة ومشاركة الفيديو مع الأحبة والأصدقاء لتعم الفائدة. وشكرا دائما على دعمكم وعلى تعليقكم وإعجاباتكم، وأهلا بكم دائما بقناتي فرح إنيفير.